حبيت نبدا لكم ب la recette تاع la crème pâtissière au chocolat اللي حشيت بها البريوش، باش غدوه ان شاء الله كي نحط لكم la recette ما تكونش طويلة بزاف. ديروا j'aime و abonnez باش ما تراطيوش الوصفة تاع ال brioche. La crème تاعنا نسحقوا نص لتر تاع حليب، نروح نديرها تسخن. الحليب ما لازمش يكون سخون بزاف، ندفوه غير شوية. هنا عندي 3 صفار بيض وعندي 2 مغارف تاع مايزينا و3 مغارف تاع السكر. نخلط les ingrédients كامل مليح. هنا تحبوا ديروا زيت تاع تشينا ولا يجي بزاف بنين في البريوش. انا كنت حابة نديرو بصح ما كانش عندي. روحوا جيبوا داك الحليب اللي دفيتوه شويه، فرغوا غير شوية منه ورجعوه يغلي. هنا بعد ما جا يرفد الغليه جبته وفرغته كامل في هذوك المكونات، وعاودت رجعته للكسرونه ونعاود نشعل عليه ونبدا نحرك بلا ما نحبس حتى يتقال لي الخليط. نزيد لها مغرفه كبيرة تاع la margarine ونخلط. هنا شوفوا البنات وهي سخونة قسمتها على زوج، نص راح نديرها choco ونص نخليها هكاك. Donc نجيب النص الثاني نروح ندير له soit ديروا chocolat à tartiner ولا ديروا choco dada. Bon انا ما درتش chocolat à tartiner، كانت عندي choco dada ذوبتها وزدتها la crème pâtissière ديالي. اقعدوا تخلطوا وهذه هي النتيجة النهائيه. La crème هذه تجي بزاف بزاف بنينه، خير ما ديروا شوكولا وحدها. وستناوني غدوه في الوصفة تاع البريوش. سلام. حبيت نبدا لكم ب la recette تاع la crème pâtissière au chocolat اللي حشيت بها البريوش، باش غدوه ان شاء الله كي نحط لكم la recette ما تكونش طويلة بزاف. ديروا j'aime و abonnez باش ما تراطيوش الوصفة تاع ال brioche. La crème تاعنا نسحقوا نص لتر تاع حليب، نروح نديرها تسخن. الحليب ما لازمش يكون سخون بزاف، ندفوه غير شوية. هنا عندي 3 صفار بيض وعندي 2 مغارف تاع مايزينا و3 مغارف تاع السكر. نخلط les ingrédients كامل مليح. هنا تحبوا ديروا زيت تاع تشينا ولا يجي بزاف بنين في البريوش. انا كنت حابة نديرو بصح ما كانش عندي. روحوا جيبوا داك الحليب اللي دفيتوه شويه، فرغوا غير شوية منه ورجعوه يغلي. هنا بعد ما جا يرفد الغليه جبته وفرغته كامل في هذوك المكونات، وعاودت رجعته للكسرونه ونعاود نشعل عليه ونبدا نحرك بلا ما نحبس حتى يتقال لي الخليط. نزيد لها مغرفه كبيرة تاع la margarine ونخلط. هنا شوفوا البنات وهي سخونة قسمتها على زوج، نص راح نديرها choco ونص نخليها هكاك. Donc نجيب النص الثاني نروح ندير له soit ديروا chocolat à tartiner ولا ديروا choco dada. Bon انا ما درتش chocolat à tartiner، كانت عندي choco dada ذوبتها وزدتها la crème pâtissière ديالي. اقعدوا تخلطوا وهذه هي النتيجة النهائية. La crème هذه تجي بزاف بزاف بنينه، خير ما ديروا شوكولا وحدها. وستناوني غدوه في الوصفة تاع البريوش. سلام.